يا جماعة، ترى هذا اللي يرقص أنا ما أعرفه، بس هذا أكيد من قرايب العروس. اي نعم، لأن أنا خال العريس، لو من قرايبي بالتأكيد كان عرفته. طيب خل أسأله. الله يساعدك. هلا هلا. واللي انت اخو العروس؟ يا عيني لا. ابن عمها؟ يا عمري لا. ابن خالها؟ يا حبي لا. بعد اكيد واحد من قرايبها. لا يابا، لا تدعيني دول. يا جماعة، يا جماعة، هذا يرقص راح يموت بالمرسي. بابا بابا، حبالك يرقص بعرس امه. هذه انا ما اعرفه لانه انا خال العروس، فاذا من قرايبنا العز ما اعرفه، بس يمكن من قرايب العريس. العزاء الاحمر. يا جماعة، صدق السؤال، من انت اخو العريس؟ لا يعني لا. ابن عمه؟ لا عمري لا. ابن خاله؟ لا يا بلا. قرايبه؟ لا عيني لا. ادق على راسي. دق عيني شلون؟ ابو حسوني، اشو صافن تحكي ويا نفسك؟ والله ابو عليوي هذا اللي يرقص باور باور يختار من راسك تعرف البيت. انا عبالي قرايبكم، طلع مو قرايبكم، لو واحد قلبي. ابو حسوني. نعم. كان قلبك لوعوه، قلبه بعطابه شو؟ انت ليش؟ يابا مو انا ما عبالي من قرايبكم وطلع مو من قرايبكم. خلف الله. اي نعم، احسن كل شيء. نعم. وقف العريس ونسيله. اقل عن الشورى. يلا. تعال يا اخوي، وين رايح؟ فيك؟ ولا خليني اسالك. اخوي الله يساعدك على التعب، ما قصرت، جهودك مشكورة. اقول لك، اشو انت لا قرايب العروس ولا قرايب العريس. إيه. شنو سبب السؤالين؟ لا بس نشوفك فرحان ومتحمس اكثر من اللازم. بس شو وقت راح تثبت حتى نسالك؟ اثبت. شنو القصة وانت منين؟ يعني مصرين لازم تعرفون؟ إيه، لازم نعرف. بس وقف، خلينا واقف. اخويا، لما تحكي ويا واحد مثلي احكي بلطف. يعني شو يريدك؟ يا بس قالوا يا وقف وقف، احكي لنا شنو القصة وانت منين؟ يا جماعة. نعم. اني ابن عم الخياط، الخيط بدله العرس. شلون هذا شلون؟ هو الخياط ما معزوم. ادور.